الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم. يا إخواني الكرام، هناك فضائل تاريخية في التاريخ الإسلامي وكوارث عظيمة وذكريات خالدة لم ينساها الدهر ولم ينسج عليها عن جهود السهم والنسيان، وما تحلل سيدها في صوب الأسواق وشغل الحياة. إن الزمان ولدها وحابس الإنسانية وعنها، وحصلت منها البشرية دروسا وعبرا. يا إخواني، من هذه الوقائع الباهرة الخالدة التي يعتز بها الإسلام ويفتخر بها الدين حادثة هامة، وهي حادثة شهادة الكريم النبيل سيدنا حسين رضي الله تعالى عنه سيد أهل الجنة ابن فاطمة الزهراء الغيور ولي العين لسيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولد أسد الله الغالب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. وقال: الحسن والحسين هما ريحان من الدنيا. يا إخواني، من المعلوم لديكم سيدنا حسين استشهد في معركة الحق والباطل شهادة الغيورين الأحرار الأبطال في العاشر من شهر محرم. إنه بذل نفسه الغالية، ولكنه لم يقبل أن تنفض تلك الراية الإسلامية التي أعلاها وغربها أسلافه الغيورون. إنه ودع وطنه العزيز من مهرة الوحي والبركة، لكنه لم يقبل أن يسوى الجور والفساد والبغي وهو حي. إنه ضحى بعزته وشهرته وفخامته، لكنه لم يقبل أن يرفض تلك المصابيح التي نورها أبو أمه سيد الكونين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. إنه تعالى قد عاش والجوع والقدر، لكنه لم يقبل أن ينقص ذلك الدين الذي سقاه أبوه أسد الله الغالي بدمائه النفيسة الغالية الصافية. إنه تحمل المشاق، إنه تحمل المصائب، إنه تحمل العقبات من الأبطال والأحداث، إنه تحمل هموم القلب وهموم النفس، إنه تحمل الغدر والحرب والجملة، إنه تحمل كل شيء من النفس والنفيس حتى إراقة الدم، لكنه لم يقبل أدنى انحراف في الدين، لم يقبل أن يكون الإسلام نصف أعينه، لم يقبل أن يستطيع المستبدون الجاهلون. إنه ما تموت الأحمار، إنه قدم نفسه فداء لسيد المعتقدين، إنه استغفر ثمن الحياة ابتغاء لوجه الله عز وجل. فكيف أنطق ذكرياتك يا حسين، وكيف أصف محاسنك يا حسين، وكيف أمثله تمثيلا صادقا كما مثلته نساء أعداء الدين في معركة كربلاء بعيدا عن الأمر والوزن. والجدير بالسماء أن تشقق، والأرض أن تتفجر، والملائكة أن تنزل، والبحر أن يموج، والإنسانية تبكي بكاء شديدا وتدمع دمعا غزيرا على مشهد المناهج والسلوك التي قام بها معك أعداء الدين. وأنا أرتكب هذه الكلمة.